أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. سبحان الله. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. سبحان الله. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. سبحان الله. سبحان الله. وأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. ما شاء الله. سبحان الله. سبحان الله. وأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. جزاك الله. جزاك الله.